السلام عليكم الاخوات، نتمنىكم بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيده. اليوم ان شاء الله نهار جديد وروتين جديد. قلت علاش ما نشاركش مع الاخوات، غادي نخمل الصالون ديالي ونشارك معكم. مادام حنا تنحطوا اي حاجة معكم وتنشاركوا اي حاجة معكم، نشاركوا معكم حتى الروتين اليومي، كيفاش غنسوس الصالون ديالي وكيفاش غنخملو دقه دقه، وداكشي بالتفكير وبالعقل وبالتفكير ان شاء الله نوصلوا لاي حاجة. هانتوما شفتوه، ها من نهار فرشتو جاي شي 4 شهور ولا 5 شهور ما هزيتو ما والو، وقررت دابا جا الصيف والحال سخن، ما غاديش نجمعو، لا ما غاديش نصبن طلامط والمخاد نقيين تيجيو غير يبركو فيه غير العائلة والاحباب والوليدات اللي بغاو يتفرجوا. حنا عندنا salle à manger في الكوزينة تناكلو فيها نشربو فيها، غير جاو العائلة اللي تيجلسوا فيه ياكلوا فيه يشربوا فيه، ولكن نقي باقي تبارك الله ما شاء الله عليه يشعل، غير التصوير ما عاطيش الحق ديالو. صافي غادي نسوس المخيدات وندوز عليهم واحد الشيفونه مسحه، تعرفوا المبره تطلقت شوية الخمله. شوفوا الجرده تبارك الله كي دايرة، سيقتها شطبتها الصباح وسيقتها باش ما تاخذش ليا حتى الماء كثير، ونشرت الحوايج، عمرت الفوق، عمرت الشبكة، زدت فوق منها مانطه هي مصبناها ديال بلاصة، والدروج اللي كانوا مخزين البنات راه ما قربتش لكم الكاميرا، راه تبارك الله طاحت واحد الرعده وفزقوا مزيان، ولبست واحد الجلابه غليظة والشتا تنقط، ودرت الزيكس وبركت عليهم حكيتهم. هي البنات رجعوا يشعلوا ديك الغموليه خضرة هكاك خارجه ديال الخزاز كما تنقولوا ليه حنا. صافي وهاد الشرجم حتى هوايا باغا نغسلو نحيدو نغسلو، حيت باغا نقطع الشجرة الليمونه. هنا راني شاده التليفون وبنت معليش. صافي هنا البنات ها حيدت المخاد، سستهم خبطتهم مزيان، سستهم مسحتهم بالشيفونه وحولتهم لبيت اخر. الكوانه تا هو التليفون غنمسحو ونحولو هادوك الغطايات ديال الطوابل وديال الكوانات غادي نغسلهم، والقلع ديال الطابله ما غاديش نغسلو غير غنمسحو فوق الطابله. هاد ال produit عندي ديال العسل هنا في الطاليان كاين موجود خاص بالعود، راه حتى المغرب غيكون فيه شارياه، وكنمسح به الماريو تنمسح به العود الكوافوزات، وتيخلي ديك الريحة ديال سبحان الله ريحه العسل زوينة تتبقى. صافي غنمسح بهاد الشيفونه وغنعاود بشيفونه اخرى اللي ما تتخليش الخمله، نمسح الطويبلات كاملين بثلاثة ونحولهم لواحد البيت. التلفازه حتى هي خرجتها للمرح، نمسح الطابله ديالتها حتى هي بهاد ال produit، نمسح التلفازه ماشي بال produit، التلفازه نمسحها بشيفونه ناشفة. صافي كاين الماء ديال الدجاج ديالها غنمسحها به، كيخدموها مرة ماشي دائما، باقا ما علقتهاش. صافي هنايا كما قلت لكم انا خويت كلشي، والبونج غادي نخرجوا العود البنات ثقيل ما قدرتش عليه بوحدي، خرجت غير دوك الفرايميجات والعود ديالهم هما اللي خرجت من برا. كنت خايفة على الغموليه، ما كاين الطاليان فيه الغموليه وفيه الشتا كثيرة، الحمد لله ما لقيتهمش غملوا هذا العام الحمد لله. صافي غنحيد الموكيت حتى هوايا اللي راني باقا ما شريتش الموكيت اللي توالم ليا مع الطلامط بالزرق، غنشريه في ال blanc cassé. وهاد الموكيت الاحمر نخليه للشتا، كيدخلوا يعفطوا الدراري بالصبابط ديالهم وداك الشيء، واخا هما ما تيدخلوش الوليدات منظمين ما تيدخلوش بالصبابط، ولكن البانطوفات وداك الشيء مع هاد السطح كنقول لهم دخلوا لهناوات البانطوفات نقايه، نديرو في البرد يحفط عليه الواحد الدنيا هانيه، في الصيف غندير نشري الزربيه. دابا نشاركها معكم، ماني نشريها راه غنشاركها معكم. هنا خرجت البونج، هنا فين غنسوسو وغنمسحو، وهنا البنات انا شوفوا العود كي قعدتو وغنمسحو بداك ال produit، تنشطبو ونرش عليه داك ال produit، نمسحو شوية نقي ونجفف هاد القنت حتى ينشف، ونحول ليه السدادر ونجفف القنت الاخر، وداك الشيء بالعقل ومرتب، ما دايرة غدا ما عاجنه ما دايرة حتى شي حاجة، حتى الماكينة راه كاينه، نخشي الصابون في الماكينة غتصبر راسها. هنايا خرجت كما قلت لكم اللي جففت برا، خرجت المخيدات غير هذوك خرجتو بنتي، انا شي الاخر دخلته للبيت كتعاون فيا. صافي وخليهم يتشمشوا، كاينه شميشه مخيرة، وهاد السطح اللي زوين البنات ديال تبرد القلب. ومازال غنخرجهم، ندوز واحد بحال كيحيد العيد الكبير، ودوز واحد شهرين وغنخرج العود كله برا، يكون معايا ولدي ونخرجو برا. يتشمش مزيان. وهنا البنات فكرت انا الصباح، هبطت للحانوت، جبت البانين، جبت الفرماج، الخس، مطيشه، داكشي عندي في الدار، الكاشير، جبت غير الطون وصافي وهذا، وجبت العصير ونديروا البانينات نعمرهم غير انا وبنتي، نعمروهم بثلاثة نبريسيوهم، وحنا تغدينا بخير. ونوض باش نفرش، ملي ما تيكون معاك حتى شي واحد ما تتبقايش تفكري في الغدا، تدي باني باللي كان، ولكن راه بانينات احسن من شي حاجه. صافي غادي تقادم البنيه، غسلت لها داكشي وتنحط ليها حتى فطرنا به. قلت لها صافي نجيب العصير، ندوزو بالعصير. ملي نتغداو نسالي ندير قهيوه، قهيوه ضروري. ها البريصه درتها تسخن. هنا فين غنحط البانينات غيتبريصاو، جاو مقرملين وجاو زوينين يا الاخوات، ما نقولش ليكم ما شهيتكم فيهم. المهم راه روتين كامل مكمول، داكشي اللي درت في نهاري راه قلتو لكم، داكشي اللي وجدت راه قلتو لكم. ايوا نتمنى تفاعلوا مع الفيديو وتشجعوني. سلقت واحد البيضات بلديين، سلقتهم الصباح وما تكالوش، بقاو تا هما غناكلوهم دابا. ايوا صافي، وها هو مخير البنات، الغديوه مخيره. ها العصاره ديال القهوة ندير نعصر قهوة ونشربها، قهوة ضروري تتوقد، تخليك توقضي. صافي السوسن تتكوني ناشطة وفرحانه وما عندك اللي برزتك في راسك، ما عندك راه تيدوز السوسن يدوز مخير. كاين الوليدات، ما البنية ما قارياش، كاينه معايا في الدار، ديباني باللي كان مازال تكون في المدرسة راه خصك توجدي لها غدا. هنا الشرجم البنات كان عامر غبرة، والله الا درت واحد الشيفونه، درت السطيل ديال الماء وبركت نمسح نمسح بشوية بشوية، تخويت هذاك الكادر ديال الالومنيوم خويتو كامل. l'aspirateur ما جايباش، وخليها في الدار الاخرى باقا ما جبتهاش، مع عدد التيو تمس كلشي. ومسحت الجاج ومسحت الحيط ديالو وعزفت السقف. المهم انا قلت لكم كلشي، كان ما تنبانش ما شاركتش معكم كلشي. وحيدت الميكا العود اللي كان بقى فيه الميكا، حيدتها كاملة. صافي وغادي نفرش الصالون ديالي، وال moquette راني الزربيه ولا moquette راني حطيته حتى نصبنو. هادشي اللي كاين الاخوات، صبنو نشمشو نبرمو ونوقفو حتى يجي البرد ونفرشو. هنايا صافي قاديت الصالون ديالي ورديت كلشي، هانتوما شفتوا. واخا راه الخياط في المغرب ما كرش ليا التلميطه على السداد المكروزه مزيان، خاصني نعاود نكرزهم. وهذيك المانطه راه دخلتها كرمات، صافي باقي ليا شي 6 المانطات خاصني نصبنهم. عندي الدوش، عندي فيه داك البانيو طويل اللي تنعومو فيه زوين، واخا هو السقف شوية محدور ديال الدوش غادي نصبنهم مع المصبانه غالية 2000 ريال المانطه ما بزاف. صافي مفرس الصالون ديالي قديتو، خرجت هنايا طلقتو السطوله ديال الماء، حكيت بالشيته.